نروح بعد كده لبعد 2010 أوائل 2010 2011 وظهور الجيل الرابع أو ال4G. مهم جدًا إن إحنا نقول إن يُقال وأعتقد دي معلومة يعني مؤكدة يمكن بس تفاصيلها مش عندي، إن الناس اللي شاركت في صُنع أو بناء ال4G هي شركة مصرية كان بيرأسها الدكتور خالد إسماعيل. ممكن حضراتكم تعملوا بحث عن اسمه، ودي شركة مصرية Intel بتاعة الشرائح اشترتها في 2011، وهم من الناس اللي ساهمت في تطوير الجيل الرابع. طيب الجيل الرابع بقى هنا ضاف إيه؟ الجيل الرابع ده إلى حدٍ كبير كانت ثورة في عالم الاتصالات. الإنترنت فيه زاد جدًا، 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 بنتكلم في سرعة توصل ل100 ميجا بات. ده طبعًا تطوّر مرعب. ساعتها بقى بدأت أفكار تطلع زي نتفليكس، زي برامج ال أو بتاعة الstreaming إن أنت تسمع المزيكا كمان على الموبايل. ده كانت ثورة مش طبيعية. بالإضافة لحاجتين تانيين بدأوا يعملوها في الصوت، حاجة منهم اسمها voice over LTE. والناس هنا قالت لك إيه، طب لو الإرسال بتاع الشبكة ضعيف شوية والناس مش عارفة تسمع بعض، البروتوكول ده بيحوّل المكالمة من إن هي صوت لإن هي تطلع